وصفة ال chicken wings بطريقة بتشهي وأطيب من المطاعم نفسها. شوفوا كيف نحضرها سوا. أول شي عنا جناح الدجاج، بنشيل الطرف هذا ما بدنا إياه، بعدين رح نقسم الجناح من النص لحتى يصير عنا قطعتين. بنشيل أي زوايد دهنية موجودة، وبعدين رح ننشفه بورق المطبخ لحتى نشيل أي سوائل زايدة. خلطة التتبيلة عبارة عن ملح، baking powder، وبهارات، كل المقادير مكتوبة بال caption تحت. بنرشهم على ال chicken wings أو أجنحة الدجاج، وبعدين بنفركهم كويس لحتى تدخل البهارات كلها لجوا. بنخبزهم بفرن حامي لمدة 45 دقيقة، ورح نقلبهم على الجهة الثانية بنص الوقت لحتى يتحمروا ويقرمشوا. الصلصات اللي حضرت لكم إياها صلصة الباربيكيو وصلصة الليمون مع الثوم وال parmesan cheese، كل مقاديرهم كمان مكتوبة بال caption تحت. بعد ما يستووا الجوانح عنا ويقرمشوا، بنغمسهم بالصلصات اللي جهزناهم من قبل، وبنقدمهم جنب اي dipping sauce انتو بتفضلوه. احكوا لي بال comments تحت اي صلصة حبيتوا اكتر، وصحتين والف هنا.